السلام عليكم. دردشة في السكة النهاردة عن ايه هي العملية المناسبة لكل واحد في جراحات السمنة. العملية طبعا منتشرة جدا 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 هي تكميم المعدة، بس هل تكميم المعدة هي احسن عملية وهل هي تناسب الناس كلها؟ هل تكميم المعدة هي جراحات السمنة؟ لا طبعا. تكميم المعدة عملية انتشرت ونجحت وثبت فعاليتها، لكن هي ليست بدون عيوب. من اشهر عيوب تكميم المعدة انها بتسبب حموضة وارتجاع، وانها فيها احتماليه زياده وزن بنسبه 40% بعد 5 سنين من العمليه. لان فكره تكميم المعده ان احنا بنستأصل جزء كبير من حجم المعده وتتبقى معده صغيره حجمها صغير عشان تجبر الانسان على وجبه حجمها صغير. لكن الوجبه اللي حجمها صغير دي لو فضلنا ناكل فيها اكل قليل الحجم عالي السعرات هيحصل زياده وزن على المدى البعيد. مريض السكر مش هيضمن ان السكر يتحسن معاه على المدى البعيد مع تكميم المعده، خاصه ان الاكل بيعدي على الاثنى عشر او المتر بعد الاثنى عشر، وده بيزود مقاومه الانسولين، ولو ما التزمش في منع الاكل عالي السعرات والسكريات ممكن يحصل ارتجاع تاني للسكر، وممكن يحصل زياده وزن تاني. اصدقائنا اللي عملوا تكميم كلهم بيعانوا شويه من صعوبه في بلع الميه، وبيبقى فيه شويه تريكات كده تحسن الموضوع ده، بس المعاناه دي بتبقى موجوده لفتره طويله، فده من عيوب عمليه تكميم المعده. عمليه تكميم المعده عمليه ما فيهاش رجعه، احنا بنستأصل جزء من المعده مش هنقدر نرجع فيه تاني، فهي نو واي باك. كل دي عيوب في عمليه تكميم المعده. طيب، عمليه تحويل المسار، خصوصا عمليه تحويل المسار الكلاسيكال اللي هي موجوده بقالها 50 سنه او اكتر من 50 سنه، والابحاث اتعملت عليها على الاف الحالات، عمليه امنه جدا وتعتبر هي المعيار الذهبي لجراحات السمنه المفرطه. الناس بتخاف منها بدون مبرر. العمليه بقالها 50 سنه، الاف الناس عملوها في كل مكان في العالم، واغلب العمليات اللي بتتعمل في اوروبا وامريكا والبلاد اللي بتخاف على صحه الانسان هي تحويل مسار كلاسيكي مش تكميم. البلاد دي بتخاف جدا على صحه الانسان، لو كانت العمليه دي مقلقه الى هذه الدرجه ما كانوش عملوها المواطنين بتوعهم اللي بيخافوا عليهم. فتحويل المسار الكلاسيكي عمليه امنه مناسبه لناس كتير جدا، مناسبه بالذات لمرضى السكر او الناس اللي بتسرف في اكل السكريات او الناس اللي عندها حموضه وارتجاع، لان اللي عنده حموضه وارتجاع لو عمل تكميم هيزيد الحموضه والارتجاع معاه بشكل عنيف جدا، بشكل يعرض المريء للخطوره. فبالتالي تحويل المسار الكلاسيكي مناسبه لناس كتير قوي. مين اللي ما تناسبوش تحويل المسار الكلاسيكي؟ المدخنين، او اي نوع من انواع تحويل المسار ما ينفعش المدخنين. فاي حد مدخن ناوي يعمل اي نوع من انواع تحويل المسار سواء المصغر او الكلاسيكي او وات اي نوع، المفروض ان هو هيبطل التدخين، لان الدخان اللي بيتسحب على الرئتين ده مش كله بيروح الرئتين، في جزء منه بيتبلع، والجزء اللي بيتبلع ده بيروح على المعده وعلى التوصيل اللي معموله في الامعاء وممكن يسبب فيها تقرحات. فاحنا على طول بننصح ان تحويل المسار ما تناسبش المدخنين لو مش هيبطل تدخين. فالمدخن اللي مش هيبطل تدخين هو مجبر انه يعمل تكميم، لكن لو هيبطل تدخين تحويل المسار هتبقى افضل. لو مريض سكر تحويل المسار افضل، لو حد عنده حموضه وارتجاع تحويل المسار افضل، خصوصا تحويل المسار الكلاسيكي هي اللي بتعالج باذن الله الحموضه والارتجاع. النصيحه ان مش كل الناس تعمل تكميم، بلاش نظام الماس برودكشن، بلاش نظام الانتاج التجاري، ان نلاقي عدد ضخم جدا من الناس باختلاف شكواهم واختلاف تاريخهم المرضي كلهم بيعملوا نفس العمليه. ده ما ينفعش. المفروض كل واحد بنقعد معاه ونعرف تاريخه المرضي ونعرف ايه مشاكله وايه عاداته الغذائيه، ونختار له بناء على كده العمليه المناسبه. عشان كده انا بنصح ما تختارش العمليه اونلاين، ما تختارش العمليه من خلال وسيط. عشان تختار عمليتك صح لازم تروح للدكتور وتقعد معاه وتتناقش معاه وتقابله وجها لوجه، وتعرف مميزات العمليه واثارها الجانبيه، وطبعا تقول له تاريخك المرضي كله، وتعرف المتابعه بعد كده هتبقى عامله ازاي. شكرا، ونشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله.